بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في الحصة الثانية من درس ولا من السلسلة اللي كنديرو على السيكتور أغريكول أو ماروك. دونك غادي نشوفو شنو هما لي كاركتيرستيك جينيرال ديال السيكتور أغريكول أو ماروك، شنو هما لي بوليتيك أغريكول اللي غنهضرو فيهم على لا ليبراليزاسيون دو سيكتور أغريكول لي زاكور دو ليبر شونج، غنهضرو على استراتيجي دي ديفلوبمون دو سيكتور أغريكول اللي كانت ليها بلو ماروك فير ودابا لا جينيراسيون غرين. غنشوفو شنو هما لي برودكسيون اللي كاينين اسافوار لي برودكسيون فيجيتال لي برودكسيون انيمال. غنهضرو كذلك على لي برودوي دو تيروار في المغرب. دونك غادي نشوفو شنو هما لي كاركتيرستيك جينيرال و لامبورطونس ديال لو سيكتور اغريكول au Maroc. Donc l'agriculture est considérée comme un secteur économique très important du Maroc et il génère donc entre 11 et 18% du produit intérieur brut, le PIB. Donc الفلاحة كتشكل بين 11 و 18% من المنتوج الداخلي الخام selon les années en fonction des conditions climatiques. Donc ديما هادشي يكون مرتبط بظروف الطقس وتساقطات المطر بطبيعة الحال. Le taux de croissance du pays est fortement corrélé à celui de la production agricole. Donc بطبيعة الحال le taux de croissance أو نسبة النمو ديال البلاد هي كترتبط بالإنتاج الفلاحي. L'agriculture demeure le principal moteur de l'emploi au royaume avec 4 millions d'emplois, qui est de plus de 40% de la population vivant dans ce secteur. يعني 40% من الساكنة كتعيش على قطاع فلاحي. دونك هنا الفلاحة كتشغل 4 مليون ديال الأشخاص. L'agriculture marocaine a accompli de grands progrès en termes de modernisation et de diversification. دونك مؤخرا شهدنا التنوع ديال المنتوجات والعصرنة ديال القطاع الفلاحي في بلادنا. Le Maroc a également amélioré son autosuffisance concernant certaines denrées alimentaires. يعني بعض المنتوجات الفلاحية ولا الغذائية حقق المغرب فيها الاكتفاء الذاتي وبعض المنتوجات مازال. Donc le royaume assure ainsi 100% de ses besoins en viande, fruits et légumes. Donc الخضر والفواكه واللحوم دونك كنتجو داكشي اللي كنستهلكوه، يعني كنلبيو الاحتياجات ديالنا الخاصة. 42% de ses besoins en lait, 50% de ses besoins en sucre, 60% de ses besoins en céréales et 20% de ses besoins en huile. دونك بالنسبة لقطاع الزيوت هو اللي باقي كيشهد واحد نسبة ضعيفة ديال الإنتاج اللي يلاه 20%. بالنسبة للحليب يعني 82%، بالنسبة للسكر 50%، وبالنسبة للسيريال أو للحبوب 60%. La surface agricole utile اللي كنرمزو لها بالاس اي يعني المساحة الزراعية الصالحة للزراعة et il est estimé à 8,8 millions d'hectares qui représente 12,3% de la superficie totale du pays. يعني الأرض الصالحة للزراعة كتشكل 12.3% من المساحة الكلية ديال البلاد، اللي كتراوح اللي كتحدد في 8.8 مليون ديال الهكتار. L'importance des terres de parcours elle est de 20 millions d'hectares. دونك هنا كذلك المغرب كيتميز بالمراعي ديالو اللي كتشكل 20 مليون هكتار qui sont peu productifs يعني الانتاج ديالها قليل mais qui jouent un rôle non négligeable en zone pastorale pour l'alimentation des cheptels. يعني رغم الانتاج ديالها كيكون قليل ولا الانتاجيه ديالها الا انها كتلعب واحد الدور مهم خصوصا في المناطق اللي كيكونوا فيهم المراعي اللي كتعاون على التغذيه ديال القطعان ديال الاغنام ديال الابل وديال لي كابخان. Les principales productions végétales du pays sont constituées par les céréales. يعني الانتاج الزراعي ديالنا كيتشكل برينسيبالمون من الحبوب اللي هما الزرع والشعير. لي زاغريم كذلك اللي فيهم لي زورونجي لي كليمونتين يعني الكليمونتين او المندارين ولي زورونج اللي هما الكبار. لي زوليف يعني الزيت والزيتون، لي غوزاسي فرويتير اللي هما لي زامون لا بوم لا بريكو، لي بيتراف السكر يعني الشمندر السكري، لي ليغومينوز اليمونتير يعني القطاني، لي كولتور ماريشير يعني الزراعات ديال
البوم دو تير ديال البطاطا وديال المطيشه برينسيبالمون. كذلك كاين عندنا ليلفاج اللي كيتكون من لي زوفان لي كابخان لي بوفان لي كامنا ولا فيكولتور. يعني لي زوفان الخرفان لي كابخان هما الماعز والابقار والجمال ولا فيكولتور اللي كيتشكل من قطع ديال الدواجن. L'élevage في المغرب est constitué aussi une composante importante du secteur agricole en contribuant à hauteur de 30% à sa valeur ajoutée. Donc القيمة المضافة ديال القطاع الزراعي كتشكل l'élevage أو تربية المواشي فيه 30%. À l'international, les importations agricoles représentent entre 14 et 24% des importations globales. Quant aux exportations agricoles, elles représentent entre 15 et 21% des exportations globales. دونك على الصعيد العالمي الواردات ديالنا كتشكل الفلاحه كتشكل من الواردات ديالنا 14 حتى ل 24%، وبالنسبه للصادرات ديالنا كتشكل فيهم الفلاحه 15 حتى ل 21%. دونك هنا غادي نقسموا السلاسل ديال الانتاج لامون ولافال، يعني العاليه والسافله او يعني بحال قلت واحد لاشين يعني من لا برودكسيون حتى la commercialisation. Donc هنا كنهضروا على لامون اغريكول، كنهضروا على لافال دو ترانسفورماسيون اغريكول. بالنسبه لامون اغريكول بالنسبه للبوا ديالو الوزن ديالو في الاقتصاد يعني كيشكل 14% من البي اي بي بواحد ب 74 مليار ديال الدرهم. بالنسبه للبوا سوسيال ديال لامون اغريكول كيمثل 1.5 المليون ديال لي زيكسبلوطاسيون، 18 مليون ديال لي غيرو يعني الناس اللي في العالم القروي، يعني كتمثل هاد النسبه هادي ولا هاد العدد 49% من لي ميناج اللي عندنا، دون 80% دو لا بوبولاسيون اغريكول. بالنسبه لا سيرفاس دونك سوبرفيسي اغريكول ايتود اللي كنهضروا في الاس اي كتمثل 8.8 مليون ديال الهكتار، منها المساحه اللي هي مزروعه اللي هي 7.4 مليون ديال الهكتار اللي هي كتمثل 80%، والمساحه اللي مسقيه كتمثل 1.4 مليون ديال الهكتار اللي النسبه ديالها 14%. بالنسبه لافال اغريكول او لافال ترانسفورماسيون اغريكول البوا ايكونوميك ديال لاغرو اندستري في هذه الحاله هذه كيشكل 23 مليار ديال بي بي يعني كيشكل 5% منه. بالنسبه للبوا سوسيال ديال لاغرو اندستري يعني كيتمثل في التشغيل، يعني كيمثل واحد 60% 60 مليون امبلوا اللي كيكري هذا القطاع هذا ديال الصناعات الغذائيه او لاغرو اندستري. بالنسبه لوفونسيف في المغرب لي بيت زيكسبلوطاسيون هما تيكونوا اقل من 5 هكتارات، majoritaire ils sont majoritaires en nombre يعني ils constituent 70% mais couvrant seulement un tiers de la SAE. يعني هاد الفيرمات ولا لي زيكسبلوطاسيون اغريكول اللي هما صغارين اللي اقل من 5 هكتار يعني في العدد هما كثار، يعني كيشكلوا 70% من العدد اللي كاين ديال لي زيكسبلوطاسيون اغريكول، مي ما كيغطيوش مساحه الصالحه للزراعه كامله، يعني يلاه واحد الثلث فيه. ils sont tournés vers l'autoconsommation et le marché local، يعني غالبا يعني كيداروا الاستهلاك الذاتي او الشخصي او هذا، وكذلك يتسوقوا غير في المارشي اللي هو لوكال يعني السوق المحليه. leur poids économique global est faible mais leur poids social est considérable بطبيعه الحال، يعني في بوان دو في سوسيال يعني راه كيلعب واحد الدور كبير، ولكن في الاقتصاد عموما الدور ديالهم شويه او البوا ديالهم شويه ضعيف. بالنسبه لي اكسبلوطاسيون موين تيكونوا بين 5 و 20 هكتار. بالنسبه لي غروند اتري غروند اكسبلوطاسيون يعني هما ils sont limités en nombre mais ils occupent une part importante de l'espace agricole، يعني في العدد هما قلالين ولكن المساحه ديالهم كبيره. ils ont des potentialités beaucoup plus importantes et peuvent mettre en œuvre des technologies avancées et répondre aux exigences des marchés extérieurs. يعني هاد لي زيكسبلوطاسيون اللي هما كبارين يعني كيستعملوا تقنيات اللي هي حديثه متطوره وكيستجبوا للمعايير ديال المتطلبات ديال السوق الخارجيه. لا كيسيون دو لو اي كروسيال بور لو ديفلوبمون دو لاغريكولتور دي بي، دونك الماء راه هو اصل الحياه هو كلشي. في هاد الحاله دي زون ايريغي بلي برودكتيف représente 1,4 million hectares. Au cours des dernières années, près de 400 000 hectares irrigués en gravitaire ont été reconvertis en irrigation localisée. يعني مؤخرا
يعني ديك الاراضي اللي كيكونوا مسقيين بالطرق التقليديه بحال الكرافيتير او لا بالروطه كما تنقولوا، يعني ولينا كنديروا لا كونفيرسيون ديالهم ولا التحويل ديالهم اللي هو السقي الموضعي اللي معروف اللي هو البوتابوت. بالنسبه لي زون اللي هما مسقيين، يعني قلنا المساحه ديالهم كتمثل 1.4 مليون هكتار. بالنسبه لي زون داغريكولتور بلوفيال دو زامبور سون ماجوريتير اون سيرفاس، يعني كيمثلوا 83% من لا اس اي لا سوبرفيسي اغريكول اوتيل او المساحه الصالحه للزراعه، مي بوكو موان برودكتيف. يعني هذوك المناطق اللي هما بوريه او لا اللي كتعتمد على التساقطات المطريه هي المساحه ديالهم كبيره، يعني 83% اللي كتمثل. غير الانتاج ديالهم شويه الانتاجيه ديالهم قليله مقارنه بالمناطق اللي هي مسقيه. Le Maroc s'est très tôt orienté vers la création de grands barrages alimentant des périmètres irrigués. Donc le Maroc s'est très tôt orienté vers la création de grands barrages alimentaires alimentant des périmètres irrigués. Donc المغرب ولا كيعتمد على السياسه ديال البراجات في السقي ديالو. Aujourd'hui on privilégie les ouvrages de petits hydrauliques. يعني اليوم كنحاولوا ما امكن نديروا برجات اللي هما صغيره وهذا. اون ديفلوب ليغاسيون لوكاليزي، وكنعتمدوا على تطوير السقي الموضعي اللي هو بلوز ايكونوم اون نو، يعني اقتصادي في الماء، اي دونك بلوز ادابتي ا اون بيريود دو شونجمون كليماتيك و لا ريسورس اون نو اي طوندونس ا سو راريفي. دونك دابا حاليا عندنا واحد لا بيريود ديال الشونجمون كليماتيك، عندنا امتناع التساقطات، الجفاف، قله الامطار. دونك هنا خصنا نقتصدوا ما امكن في المياه اللي عندنا متوفره، خصوصا المياه الجوفيه. هنا عندنا واحد لاكارت اللي كتبين لنا لي زون المغرب، لي برودكسيون اللي كاينين او اللي معروفين بهم مجموعه المناطق بحال مثلا كابري، فاس اولا الكبار، لي بام اولا بلونت اروماتيك ميديسينال اللي هما سوفاج ولا فيني والغوزي والماريشاج مكناس، بحال الباناني والبام كولتيفي في قنيطره الرباط، لارغاني في الصويره في اكادير، كما كنقولوا لوليفير الفريزي في جديده وخلاص في العرايش حتى هي، لي بام سوفاج في تارودانت، لي زابرين ودوطلر زاربر فيتي والماريشاج كذلك الماريشاج في اكادير. دونك هاد لاكارت كتبين لنا مجموعه ديال لي برودكسيون والمناطق اللي معروفه بهم. بالنسبه لي بوليتيك اغريكول غادي نشوفوا لا ليبراليزاسيون دي سيكتور اغريكول اللي ليطا فيه ديزونغاجا، حاولت انها ديزونغاجا. هاد لا ليبراليزاسيون او التحرير ديال القطاع الفلاحي a commencé en 1985 sur la base des préconisations de la Banque mondiale et le Fonds monétaire international. البنك الدولي وصندوق النقد الدولي هما اللي فتحوا على المغرب شنو غادي يدير باش يخرج من الازمه. دونك هنا ليطا كانت شحال هاد ليطا هي اللي كدير كلشي للفلاحه. دونك شويه بشويه ليطا ولات كديزونغاجا وكترجع للور باش كتخلي المجال شويه للمستثمرين والفلاحه انهم ياخذوا الفلاحه ديالهم هما. كاين لي زاكور دو ليبر ايشونج او اتفاقيه التبادل الحر. هنا avec l'Union européenne, un accord d'association a été signé en 1996 et entré en vigueur en 2000. Cet accord prévoit notamment la libéralisation progressive des échanges de produits agricoles et de la pêche. Les produits agricoles marocains sont ainsi soumis à l'entrée dans l'Union européenne à des faibles droits de douane. En 2008, le Maroc a bénéficié du statut avancé dans ses relations avec l'Union européenne. Parallèlement, un accord sur le commerce bilatéral a été négocié avec une entrée en vigueur le 1er octobre 2012. مراهجة la stratégie nationale de développement agricole اللي هي الأول استراتيجية اللي هي فعليا اللي هي لو بلان ماروك فير اللي بدات في 2008 وتسالات في 2020 باش كتبدا ديك الساعات عندنا حاليا لا استراتيجي اللي هي اون كور اللي هي لا استراتيجي ناسيونال دو ديفلوبمون اغريكول اللي معروفه لا جينيراسيون غرين اللي غادي تكون بين 2020 و 2030. دابا غادي نشوفوا شنو هما لي ديفيرون تيب دو برودكسيون اغريكول au Maroc. Donc كاين لي سيريال، les céréales occupent 55% de la surface agricole. La production nationale en céréales ne couvre pas les besoins du pays. بالنسبة les légumineuses alimentaires, ces cultures occupent une place importante, mais les superficies ont tendance à baisser au profit de spéculations plus rentables. بالنسبة les cultures sucrières, compte tenu du niveau élevé de consommation de sucre par la population marocaine, يعني واحد 37 كيلوغرام par habitant في العام.
اللي كيستهلك المواطن المغربي. لي كولتور سكريير اللي هما لا بيترافا السكري لا كان السكري يعني قصب السكري باش المنظر السكري سون دان انتيغي ماجور بور لو بي. بالنسبه لي فروي زي ليغوم يعني خضر الفواكه لو سيكتور دي فروي زي ليغوم اي سولوي كي اوفر à long terme les plus grandes possibilités de développement. La superficie totale est de 118 000 hectares. Les principaux pays destinataires de nos exportations sont la Russie et les pays de l'Union européenne et le Canada. La concurrence est de plus en plus vive sur ces marchés par l'Égypte, la Turquie, l'Espagne et l'Afrique du Sud. Donc هذا بعد الدول كاينه في المغرب من ناحيه les exportations ديالو من الخضر والفواكه. Alors que pour les rosacées fruitières, la production totale est de l'ordre de 800 000 tonnes, dont plus de la moitié en pommes. Cette production fruitière est pour l'essentiel écoulée sur le marché national, يعني الغالبية ديالهم كتتباع في المارشي ولا في السوق المحلية. بالنسبة للculture maraîchère, le secteur maraîcher contribue à l'approvisionnement du marché national, mais aussi au développement des exportations et à l'amélioration de la balance commerciale du pays. يعني لي كولتور ماريشير يعني هنا كيعطيو السوق المحلي ديالنا الاحتياجات ديالنا وفي نفس الوقت كيساهم في تنميه الصادرات ديال البلاد وكيقاد لنا الميزان التجاري يعني كيحاول يعطي شويه l'équilibre الميزان التجاري ديالنا. La production totale est de 6,9 millions de tonnes en moyenne. Trois espèces sont de grande consommation, à savoir la pomme de terre, la tomate et l'oignon. هما الاساسيات ديالهم اللي هو كبير هو البطاطا ومطيشه والبصله. La tomate est le produit phare de ce marché avec 417 000 tonnes exportées. Les pays de l'Union européenne avec 85% et la Russie avec 12% sont les pays destinataires de la tomate marocaine. يعني principalement la tomate ديالنا كتمشي لليون اوروبيان ولا روسيا. بالنسبه للوليكولتور او قطاع ديال زيت الزيتون او الزيتون la production est de l'ordre de 1,3 million de tonnes d'olives. 75% des olives produites sont destinées à la fabrication d'huile, 25% sont des olives de table. Donc كنتج 1.3 مليون طن ديال الزيتون. 25% منها كتستهلك هكاك على الإطار ديالها يعني زيت المائدة ولا زيتون المائدة. 75% منها هي اللي كتمشي للإنتاج ديال زيت الزيتون. Les exportations oléicoles du Maroc le place au 3e rang mondial dans ce secteur. Donc في السيكتور ديال الانتاج ديال الزيتون المغرب كيتكلاسا 3e au niveau mondial. بالنسبه للزولياجينو يعني انتاج الزيوت هذا النباتيه لو تورنوسول ولا عباد الشمس لي زاراشيد يعني الكاوكاو génère une production de l'ordre de 65 000 tonnes. La production globale d'huile alimentaire ديال الزيوت النباتية الغذائية demeure très en deçà des besoins du pays. يعني ما كنلبيوش الاحتياجات ديالنا من هاد المادة هذه يعني يلاه 20%. L'argani بالنسبة للارغاني la production d'huile d'argan زيت الارغان demeure faible. Elle est de l'ordre de 4 000 tonnes. Cette huile étant très prisée des consommateurs européens et américains pour ses vertus diététiques et cosmétiques. يعني بالنسبة للمنافع ديال هاد الزيت هادي ولات مطلوبة بزاف من الدول ديال أوروبا وديال أمريكا. La filière assurait 25 à 45% du revenu de milliers de familles et elle contribue à lutter efficacement contre l'érosion et la désertification. يعني هاد الشجرة هادي كتساهم في المحافظة على انجراف التربة وكتنقص لنا من التصحر أو مزح في الرمال. بالنسبة للبالميداتي يعني قطاع إنتاج التمور أو نخيل التمور la production de date a atteint 117 000 tonnes mais elle demeure insuffisant يعني واخا هادشي هذا يعني باقي عندنا خصاص في التمور et le pays importe actuellement près de 30% de ses besoins. 30% كنجوز 70% من الاحتياجات ديالنا 30% كنستوردوها. Ceux-ci sont particulièrement importants durant les périodes de fête et le mois de Ramadan. يعني هاد الاحتياجات ديال التمر او الاستهلاك ديال التمر كيتزاد في المناسبات وفي الشهر الكريم ديال رمضان. بالنسبه للفيتيكولتور la production de vin est de l'ordre de 350 000 hectolitres. Le Maroc compte aujourd'hui 2 appellations d'origine contrôlées et 14 appellations d'origine garantie. لا سي لا او جي. بالنسبه لهادو علامات مميزه للمنشا او للجوده. بالنسبه لقطاع الخمور بالنسبه لي ديفيرونت برودكسيون انيمال او ماروك كاينه لا فيكولتور اللي هو قطاع ديال
الدواجن. بالنسبه لهذا القطاع لا برودكسيون ديال الفيوند بلونش او اللحوم البيضاء يديروا حدود 500,000 طن. للفاج فيرمي ريجينيري. دونك بالنسبه للدجاج البلدي او هذا يعني ناقص بزاف مقارنه بشحال هادي. il ne représente que 10% de la production. La viande de volaille est la première viande consommée au Maroc avec 17 kg par habitant par an, soit 50% de la consommation totale de viande. يعني اللحم ديال الدواجن كتشكل 50% من انتاج اللحوم في المغرب، يعني بين اللحوم الحمراء والبيضاء. يعني المواطن المغربي كيستهلك 17 كيلو في العام. La production في المتوسط. La production d'œufs est de 5 milliards، 5 المليار ديال البيضة اللي كتنتج. Comme pour les viandes blanches, il couvre 100% des besoins nationaux. donc هنا بالنسبة لا viande blanche أو إنتاج البيض يعني كنتجو 100% من الاحتياجات ديالنا الوطنية، يعني عندنا اكتفاء ذاتي الحمد لله من هاد المواد. بالنسبة لا production laitière, il a fortement progressé au cours des 10 dernières années. Cette croissance a été rendue possible par l'importation d'un cheptel laitier performant et l'amélioration des techniques de production. donc بالنسبة لإنتاج الحليب يعني تحسن مؤخرا يعني في العشر سنوات الأخيرة. هادشي راجع للقطيع اللي كندخلوه اللي هو كينتج كميات كبيرة من الحليب في النهار، وكذلك تقنيات الانتاج الحديثه والتطوير ديالها والتحسين ديالها. بالنسبه لا برودكسيون اوفين يعني ديال الاغنام، il se situe au 12e rang mondial en termes d'effectifs، يعني المرتبه 12 عالميا من ناحيه عدد رؤوس الاغنام. بالنسبه لا برودكسيون كابرين، لو cheptel caprin est estimé à 5,6 millions de têtes. La production est de 23 millions 1000 tonnes. Il existe des troupeaux à orientation mixte, les viandes et quelques élevages laitiers spécialisés plus intensifs avec une production de fromage frais ou affiné. بالنسبه لانتاج الماعز يعني عندنا 5.6 مليون ديال الراس. الانتاج ديالنا كنتجو 23,000 طن. دونك هنا كاين قطعه اللي هما كينتجو الحليب او اللي مخصصين اللحم، وكاين اللي هما خالط يعني كيعطيو الحليب واللحم. كذلك كاين انواع اللي كيعطيو واحد الحليب اللي كنصنعوا منه واحد الفرomage اللي هو خاص اللي هو ديال كابران او لا شيفر. بالنسبه لا برودكسيون دو فيوند بوفين، il représente 52% de la production totale de viande rouge، يعني من حيث اللحوم الحمراء اللي كتنتج 52% كتجينا من الابقار. لا كونسوماسيون اي توسي على هوس، يعني المواطن المغربي ولا كيستهلك 8 ديال الكيلو في العام. لوبجيكتيف ايتون دونك داميليوري sa productivité et la mettre aux normes internationales en ce qui concerne l'abattage et la découpe. donc الهدف هو التحسين ديال الانتاجيه، وكذلك نحاولوا نحترموا المعايير الدوليه من حيث لا ديكوب يعني التقطاع ديالو، وكذلك لاباتاج يعني المذابح. بالنسبه لي برودوي دو تيروار، لا ديفيرسيتي culturelle transmise à travers les générations et la richesse en biodiversité reflétée par la multitude des écosystèmes écologiques ont fait du Maroc une vitrine riche en produits de terroir dans plusieurs centaines endémiques. يعني لو سافوار فير ديال لا بوبيلاسيون بالنسبه لي زيكوسيستيم مختلفين اللي عندنا في البلاد، هادشي كامل كيعطينا منتوجات اللي هي مجاليه او لا محليه اللي كتميز بها المغرب. Conscient de ce potentiel, le ministre de l'Agriculture a réservé aux produits de terroir une place importante dans sa nouvelle stratégie de développement agricole qui est le plan Maroc vert ودابا la génération green. دونك واعيا منها بهاد الاهميه ديال هاد المنتوجات هذه، وزارة الفلاحه عطاتها واحد الموضع خاص في الاستراتيجيات ديالها الفلاحيه. لا production marocaine de produits du terroir est estimée à 2,3 millions de tonnes par an, dont les 3 quarts sont assurés par 5 régions. يعني اللي معروفين بزاف هاد لي برودوي تيروار هي جهه سماسا، كاين درعا، كاين مراكش تنسيف الحاوز، كاين مكناس السفيلات، كاين قلميم، السماره، وكاين لوريونطال. هنا كاين واحد لو سيت اللي هو لانيور دي برودوي دو تيروار، يعني www.marocterroir.com، يعني غتلقى فيهم المنتوجات اللي هما لابيليزي تعطات لهم لابيل او العلامه المميزه للمنشا وللجوده. كذلك كتلقى تما التعاونيات ولي برودوي ديالهم، زعما اللي بغى ياخذ فكره ولا اللي بغى يتعرف على المنتوجات اللي كاينين، بحال مثلا جو سيت بار اكزومبل يعني ري دات المجهول دو تافيلات، السافرون دو تاليوين، لي فيك دو تاونات، الكابر داسفي، لويل دوليف تايوتشي ادما ديال الصويره، الفرomage دو شيفر ديال الشاون، الكاكتوس ديال سيدي افنيك، ليمونتين ديال بركان، ويل دارغون ديال سوسماسا، لا غاس اوفين بنيغيل ديال لوريونطال وجده، كاين لا غوزا بارفان ديال قلعه السرغنه الورد، كاين الميل، كاين املو، كاين الكاغوب يعني خروب او السلاغوا كما تيقولوا في الشمال.
دونك هادو مجموعه ديال المنتوجات المجاليه والمحليه اللي معروفه بها بلادنا ولله الحمد. هنا كنتمنى الفيديو انه يكون الاعجاب ديالكم ووصل لكم مجموعه الافكار مجموعه المعلومات، وما تنساوناش بالاشتراك اللي باقي ما اشتركش، تفعيل زر الجرس باش توصلوا بالجديد، وخلاص بارطاجيو مع اصحابكم باش تعمل فائده. ولا عندكم شي تساؤل ولا شي توضيح ولا شي حاجه نسينا ما طرقناش ليها او لا ما فهمتوهاش، يعني حطوها لنا في الكومنتير. وتبارك الله عليكم، والمره الجايه ان شاء الله تعالى. السلام عليكم.